अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा रुक़िया ज़िद्दी किस्म के जादू जिन्नात के हवाले से है। ऐसा जादू जो कदीमी हो गया है और कई जगह से इलाज करा कर मायूस हो चुके हों, ऐसे मरीज़ों के लिए आज का हमारा रुक़िया रिकॉर्ड हो रहा है। अल्लाह की तौफ़ीक़ और उसके फ़ज़ल से ज़िद्दी किस्म के जादू और जिन्नात के लिए ये रुक़िया बहुत करामत है अल्लाह की तौफ़ीक़ और उसके फ़ज़ल से। तो इस रुक़िये को तवज्जो और कामिल यकीन के साथ सुने, पाबंदी के साथ 7 दिनों के अंदर अंदर अल्लाह की तौफ़ीक़ और उसके फ़ज़ल से इंशाअल्लाह जादू पारा पारा हो जाएगा और करने वाले के ऊपर इंशाअल्लाह पलट जाएगा। बिस्मिल्लाह पढ़कर आँखें बंद कर लें, बावज़ू के रुक़िये को सुने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। फ़तआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ ला इलाहा इल्ला हु रब्बुल अर्शिल करीम। वमन यदउ मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहू बिह फ़इन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिह इन्नहु ला युफ़्लिहुल काफ़िरून। वक़ुल रब्बिग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ثم أنزل عليكم من بعد الغم آمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر من شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا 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 وكان الله بما يعملون محيطا. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروا فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا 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 إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إن الله معنا
إن الله معنا إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله
لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وكان الله قويا عزيزا وكان الله قويا عزيزا وكان الله قويا عزيزا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخفف الله به عباده يا عباد فاتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون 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 وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. تدمر كل شيء بأمر ربها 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 فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصولهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه على رجعه لقادر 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 إنه على رجعه لقادر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بسم الله يبطل كل سحر معقول. بسم الله بسم الله يبطل كل سحر معقول. بسم الله يبطل كل سحر معقول. بسم الله يبطل كل سحر مشروب. بسم الله يبطل كل سحر مشروب. بسم الله يبطل كل سحر مشروب. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر محروس. بسم الله يبطل كل سحر محروس. بسم الله يبطل كل سحر محروس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل سحر. يحرق كل سحر. يحرق كل سحر. يحرق كل سحر. اللهم أبطل سحر تعتيل الأزواج. اللهم أبطل سحر تعتيل الأزواج. اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج. اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج. اللهم أبطل سحر العنوسة. اللهم أبطل سحر العنوسة. اللهم أبطل سحر العنوسة. اللهم أبطل سحر صرف الأزواج. اللهم أبطل سحر صرف الأزواج. اللهم أبطل أسحار الجان. اللهم أبطل أسحار الجان. اللهم أبطل أسحار المرض. اللهم أبطل أسحار المرض. اللهم أبطل أسحار المرض. اللهم أبطل أسحار العقم. اللهم أبطل أسحار العقم. اللهم أبطل أسحار العقم. اللهم أبطل أسحار العقم. اللهم حل كل عقد في الأرحام. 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 اللهم أبطل أسحار الكفر. اللهم أبطل أسحار الكفر. اللهم أبطل أسحار الكفر. اللهم أبطل أسحار الكفر. اللهم أبطل أسحار الفقر. اللهم أبطل أسحار الفقر. اللهم أبطل أسحار الفقر. اللهم أبطل أسحار الفقر. اللهم أبطل أسحار الكفر والفجور. اللهم أبطل أسحار الكفر والفجور. اللهم أبطل أسحار الكفر والفجور. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر مهروس. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش. بسم الله يبطل كل سحر معقول. بسم الله يبطل كل سحر مهروس. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله بسم الله بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان مارد. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان مارد. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان مارد. بسم الله يبطل كل سحر محروس. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان نفريت. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان نفريت. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان نفريت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.